السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده زي ما انتم شايفين كده هنمشي العدل شوية على السطح. كل اللي اقول له جايبين عجل على السطوح ولا يعرف ان احنا جايبين عجل يقول لي ده رجليها تبوظ من الصبة من الخرسانة كده يعني، مع ان احنا بنربي خرفان على طول يعني ما بيحصلهاش اي حاجة. وبشوف بشوف المزارع، مزارع كبيرة عاملة بتربي على عاملين مزرعة خرسانة، يعني الأرض خرسانة كده وبينضفوها بمية. مش مقتنعة بصراحة، بس احنا بنمشيه كده مش كل يوم، كل 3 4 5 أيام كده مرة معاذ بيطلع يمسكه كده ويلف بشوية على السطح. بس متى ما تقل طبعا مش هننزله ونطلعه على السطح، بخاف عليه، خاف عليه من السلم يعني. وخايف من الفراخ. مش هيشرب شرب تحت، مش هيشرب. ايه؟ عيد الفيديو. ليه؟ عيد بس الفيديو. تربية عجل فوق السطوح سهلة ولا صعبة؟ والله سهلة، والله سهلة، بس كل حاجة عايزة الاهتمام والنظافة طبعا. وتربيته سهلة، وكأكل أنا شايفة إن هو يعني ياكل زي الخروف، زيادة عن الخروف شوية، حاجة بسيطة أوي يعني لا تذكر. يعني لسه ما صرفش معايا جامد بصراحة، اللي هو يعني زيادة عن خروف جامد يعني. هو بقاله عندي كده 3 شهور ما صرفش جامد بصراحة. تربيته سهلة والله، مش متعبة خالص، بس الحاجة عايزة الاهتمام وتهتم بقى بصراحة بنفسك. الحاجة ما اهتمتيش بيها بنفسك ما بصراحة ما تجيبهاش. هاتوا كده يا معاذ في الشمس. مش عارفة، ممكن عشان احنا اول مرة يعني مهتمين بزيادة عن اللزوم يعني، فمش عارفة. بس كتربية عجل يعني لو عندك مكان جميلة بصراحة، جميلة يعني، ومش صعبة خالص. ده التراب اهو اللي زي ما قلت لكم اللي احنا بنجيبه من تحتيه المبلول وبننزله ناشف، يعني مش صعب خالص. بنحطه هنا في الشمس ينشف وبننزله تحتيه تاني، يعني ما فيش زبالة ولا اي حاجة. وبعدين هو ما بياكلش برسيم كتير، ما نحطلوش برسيم كتير، هي مرة واحدة بس الصبح، فتحتيه ما بيكونش مبلول جامد، يعني ما يكونش فيه مية كتير تحتيه. فممكن نشيل كل يوم بستلة من تحتيه، او ممكن ما نشيلش كمان نخليها لتاني يوم تبقى ناشفة تحتيه، ناشف يعني. وبيشرب مية مش كتير برضه عشان الشتاء، طبعا ما بيشربش مية كتير. ما تنسونيش في لايك واشتراك في القناة، وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، كل حاجة انا بنزلها توصل لكم. وشكرا جدا لاي حد يشترك في قناتي. انا عارفة ان صعب جدا ان يعني تثق في حد او تتابعه وانت ما تعرفوش شخصيا او تشوفه او كنت شفته قبل كده. انا عارفة ان صعبة بس شكرا اي حد يعني اشترك في قناتي، شكرا جدا. هنمشيه شوية، كده، وبعدين هننزله تحت مكانه تاني. هو لسه في شمس، هو يقف بشوية في الشمس كده ويمشيه، وبعدين هننزله تاني. دول الوحوش دول انا فتحت لهم. هي جايه عليه الشمس على فكره، بس مش عارفه باينه في الكاميرا ولا لا.
صباحكم زي الفل. يلا سلام عليكم.